ولات ma routine، وليت ما نقدر زعما نروح نرقد بلا ما نابليكي في شعري، impossible نروح نرقد بلا ما ندير السيروم تاعي سبراي. لازم نشم هاد الريحة في شعري، ريحه ال romarin، ريحه الاعشاب، الله الله، هكا شغل ريحه naturelle bio. الحاجة اللي تخليكم تروحوا تشروهم rapidement هي الحاجة الاولى والاهم، نتيجة فوريه، vraiment quelques jours تشوفي ال résultat، سمانتين ثلاثة تبداي تشوفي شعرك بدا يطول، بدا يتعمر. هذه الاهم. كاين نقطة واحدة اخرى، كي ماشي لازم كي تابليكي تروحي تجري دوشي ولا ساعة دوش، non، انا نرقد بهم à l'aise. انا دوكا نابليكي في شعري، ابليكي déjà كامل السيروم، ندير des massages في شعري كامل، ومن بعد ديك نمشطو bien، ومن بعد نلبس بيجامتي قاعدة نتفرج، نرقد به toute la nuit. اليامات الاولانيين صح كان يحكني شويه، ومن بعد توالفوه، نهار يومين خلاص يولي شغل الفروه تاع الراس تجي حاجة جديده، c'est des produits naturels، ومن بعد توالفوه، يولي يجيكم كي تشوفوا، غير تشوفوا ال rendu تاعو، النتيجة تاعو، راح تنبهروا parce que c'est magnifique، vraiment اكتشاف الموسم.